اهلا وسهلا، مرحبا بكم في محلنا ديال grossiste. كما علمناكم وعودناكم دائما، حنايا كنديروا الادوات المدرسية في وقيته ديال الدخول المدرسي، كنديروا كلشي من A jusqu'à Z. راه كنديروا الدفاتر، كنديروا الادوات، كنديروا les trousses، كنديروا الشكارات، كنديروا القراعي د الماء، كنديروا البواطات د الماكله، اي حاجة غادي تحتاج في الوقيته ديال الدخول المدرسي، الورقيات، ال double feuille، الملفات، اي حاجة كتحتاج في الدخول المدرسي غادي تلقاوها عندنا ان شاء الله باذن الله. دايرين واحد الفيديو توضيحي الطريقة ديال الخدمة ديالنا باش تنطلق الخدمة وحنايا كاملين مرتاحين. حنايا عندنا السلعة وانت ك client تعرف راسك شنو كتقدى وكيفاش كتقدى. حنا كل عام، الاشارة فقط، كل عام حنا كنخدموا السلعة ديال الرباخه مع الادوات في كتالوج واحد، وكان كيوقع لنا واحد المشكل ان ال client ديالنا منين تيبغيو يدوزوا la commande ديالهم كيلقى مرة معلقه، مرة قلم، مرة تيلقى طبسيل، مرة تيلقى مسطره. فكيعيطوا علينا الناس، خصوصا المكتبات اللي كيكونوا ما كيتقداوش الرباخه، كيقولوا لينا راه ما كنعرفوش ندوزو ال commande في الكتالوج ديالكم. هذا العام قررنا اننا الطريقة ديال الخدمة ديالنا تبان مختلفه، درنا كتالوج خاص بالادوات. سيادنا الله يجازيكم بخير باش نخدموا في نظام وانتم تجيكم الخدمة سهلة وحنا تجينا الخدمة سهله. رقم ديال كوموندات ديال الادوات، فقط، غادي تلقاو فيهم الادوات فقط، 07 07 05 87 80. مجرد ما هتدخلوا لهذا الرقم هذا هدوزوا لنا ال commande ديال الادوات، فيه الكتالوج، فيه الادوات فقط، تصاور ديال السلعه، شحال كتجي في الباكيه، الثمن ديال كل حاجة بالتفاصيل. غادي دوزوا la commande ديالكم، الله يجازيكم بخير. سواء انت client قديم، سواء انت client جديد اول مرة تتعامل معنا، خليو لينا الاسم والمدينه، وما تخليوش لينا محمد، راه ما عندها حتى معنى انكم تخليو لنا محمد. راه كاين بزاف الناس سميتهم محمد كيتخالطوا لينا هذا الكوموندات. كنصدق انا دايرة فاتورة في السمية ديال client اخر، غتمشي ليه بنمره التليفون وحده اخرى، غيصدق ما واصلاش سلعتو. الله يجازيكم بخير، اي واحد يعطينا سميتو وشي repère معاها، اما كنيتو اما الحي اللي هو ساكن فيه، باش تكون الطريقة ديال الخدمة منظمه. donc السمية ديالك والمدينة ديالك قبل ما تحط la commande، باش كنسجلوا نمرتك، كنقادوا لك الفاتورة ديالك وكنصيفطوها لك. الله يجازيكم بخير، حنا راه كنتخلصوا هو الاول. علاش كنقول هاد الهضره؟ باش الناس اللي عندهم فكرة ديال لا تتوصلني السلعة عاد نخلص. الله يجازيكم بخير، وقت ديال الضغط، وقت ديال التماره، ما عندي مالاش نبقى نصايب انا فاتورة فيها 100 article، 300 article، ومن نصيفط لك الفاتورة قولي وصيفطي لي السلعة ونخلصها لك. لا سيادنا، الله يجازيكم بخير، وقت ديال الضغط، وقت ديال التماره، راه حنا كنخدموا من 6 الصباح حتى ل 11 د الليل وبعض المرات اكثر. الله يجازيكم بخير، السمية ديالكم، المدينة ديالكم، ال commande ديالكم، هذا ال compte bancaire ديالنا غادي تلقاوه في وسط الفاتوره. غتخلصونا وتصوروا لينا ال reçu ديال الخلاص ديالكم، غنصيفط لكم السلعة مع الكاميون اللي مولفين كتعاملوا معاه. ما عمرك تعاملتي كنصيفط لك مع الكاميون اللي في المدينة ديالك. بالنسبة للناس اللي تيتقداو من عندنا الرباخه، الله يجازيكم بخير، كيف ما كتخدموا عاودوا تخدموا. كنخدموا في 07 26 15 25 05، رقم خاص بالرباخه، ما حيدناهاش هذا العام حيت كل مرة كنحيدوها الناس كيبداو يسولوا فين هي الرباخه، واش حنا ما هاديش نتقداو من عندكم. هذا العام ما حيدناش الرباخه. كيف كتشوفوا عندنا الكتالوج خاص بالادوات، كتالوج خاص بالادوات بالرباخه، 07 26 15 25 05. الناس اللي كيدوزوا الادوات وكيدوزوا الرباخه غادي دوزوهم في الارقام بجوج، في 07 07 05 87 80 الادوات، وهذه تخلي لنا message راه درت حتى الرباخه باش نقاد لكم الفاتورة ديالكم. الله يجازيكم بخير، جمعي فيها الادوات والرباخه. انا كنهضر على ال clients ديالنا اللي كيديروهم بجوج. مرحبا بكم، الف مرحبا. بالنسبة للدفتر كتجينا اسئلة كثيرة على الدفتر. اول حاجة هو شنو معنى الباكيه، شنو معنى الكوميه؟ سيادنا الله يجازيكم بخير، هذه سميتها باكية وهذه سميتها كوليه. دابا هذا الدفتر هذا ديال 192، ديال 96، كتجي فيه 192 حبه، هذه كرتونة فيها 192. ولكن الباكيات، الناس اللي كيبغيو يتقداو باكية ولا جوج راه هما كنبيعوا ليهم، هادو كيكونوا وسط الكرتون، donc هذا عدد اقل. الثمن راه بحال بحال، اللي بغى الباكيه مرحبا به، اللي بغى الكوليات مرحبا به. هذه هي الطريقة ديال الخدمة كاملة. عندنا كلشي، عندنا الدفتر من اصغر حاجة اللي هو 48، 96، 140، عندنا 100 فيه جوج شكالات، عندنا 140 و 192، 288، هادو بجوجهم ال 100، 192 و 140 راه بجوجهم ال 100. وعندنا ال 288 اللي هو تيقولوا ليه 150، وعندنا 384 اللي تيقولوا ليه ال 200. بالنسبة للحجم الكبير راه عندنا الموديلات كاملين، راه كلشي عندنا، اي حاجة خاصة المكتبة، اي حاجة غيسولوك عليها راها كاينه. عندنا 384 هو اكبر دفتر تيقولوا ليه 200، 288 اللي هو 150. ودائما ال 100 عندنا جوج شكالات، ال 192 و ال 140. الله يجازيكم بخير، راه كل واحد شنو كيبغي ياخذ، كاين اللي كيديرهم بجوج وكاين اللي كيبغي غير موديل واحد. 96 حتى هو تسولوا فيه العام اللي فات وبدينا كنجيبوه، هذا format كبيرة ال A4. الهندسة عندنا 96، ال 140، ال 192 فقط هما اللي تيكونوا في الهندسة. اصلا هادو هما الشكالات اللي كاينين في الهندسة، راه كنجيبوهم ثلاثة بيهم باش الناس يستافدوا. عندنا هذا كيسميوه l'horizon، غنوري لكم باش تاخذوا فكرة عليه. فيه 140، 240، 300، هو format A4 كيف كتشوفوا، format كبيرة وتيكون بالسلك وتيكون داخل مربعات صغار. كاين اللي كيبغي يخدم بهذا الموديلات، ومازال غندخل ال registre ونصوروا لكم ان شاء الله ال double فيه ان شاء الله باذن الله غتلقاو احسن ما كاين. والمذكرات غادي تلقاو بالسلك وبلا سلك. مرحبا بكم، اي واحد بغى اي حاجة مرحبا، والاثمنه دائما في الجروبات ودائما في الكتالوج. وال double راه كتكون فيها البيضة واللوانات. مرحبا. بالنسبة للغلاف ديال المقرر كاين هذا transparent، كاين هذا ملون، الباكيه دائما على 100 والثمن كنديرو ديال الباكيه وحده. كاين هذا اللي كيجي autocollant اللي كيتحيدو كيلصق بلا عذاب بلا سكوتش بلا مقوصه بلا والو، حتى هو كاين. مرحبا بكم. بالنسبة للغلاف ديال الدفتر عندنا جميع اللوانات، كلشي كاع اللوانات اللي نتوما باغيينهم كاينين. انا باش كنصور هادشي باش تشوفوا اللوانات اللي كاينين. زائد حاجة واحدة اخرى اللي كيسولونا عليها الناس، حنا راه ما كنخدموش بال qualité الناقصة، راه كنخدموا ب qualité غليظة. التصاور راه ما حيبانش ليكم، ولكن كنتمنى انني انا نشدو في يدي يبان ليكم. راه حنا كنخدموا بالموديل الغليظ، هانتوما غليظ هذا الصغير وحتى الكبير كنخدموا حنايا، ما كنخدموش بالرقاقين. يسولونا الناس واش رقيق ولا هو التصويره راه ما كيبانش، ولكن الواحد اللي هيشدو في يدو راه هيبان ليه انه كنخدموا بال pièce المليح. هذا بالنسبة للغلوفه. بالنسبة للناس اللي باغيين يبداو مشاريع ديالهم في المكتبة في الدخول المدرسي، راه عندنا كلشي، راه حتى من الورقيات عندنا. هذا papier mousse اللي كيصوبوا به الدراري الصغار، هذا ورق الشفاف اللي كيحتاجوه المكاتب، كاين هذا الورق المليمتري، كاين ورق الرسم ابيض والملون ديالو، ال double feuille بالكبير والصغير ديالو. كاين بواطات ديال الماكلة بحال هادو، انا نوريكم من الداخل كيفاش دايرين. انا البواطه من برا ما كتبانش. بالمعلقه ديالها. وهذا الموديل هذا فيه تشكيله ديال الرسومات وتشكيله ديال اللوين، وكاين نفس الموديل حتى هو مقسم من الداخل بالمعلقه، ولكن كيجي هكايا كيبين من هنا transparent من هنا. كاين هذا الموديل هذا كيجي بالمعلقه ديالو، وهاد البلاصة كتكون مغطيه حتى هو كاينه التلوينه. كاين هذا الموديل هذا حتى هما كيجيو بالتلوينه والزواق ديالهم. كاين بالنسبة للقرايه عندنا بزاف الموديلات، عندنا اللي داخلين في ال réclame ديال 5 دراهم، وعندنا اللي اكثر من ال réclame. بحال هاد الموديلات كيجيو simples بحال هكايا. كاين هاد الموديل هو كبر من هذا، انت راه كيبان لكم الحجم وحتى التشكيلة ديالهم كيفاش دايرين. كاين هاد الموديل تيجي فيه شكالات ديال البنات وولاد، هادو داخلين في ال réclame، والموديلات اللي باقيين كلهم خارجين على ال réclame. والثمن ان شاء الله غادي تلقاو عندنا مزيان. هاد العام جبنا بزاف ديال الموديلات ديال القراعي، حيت الناس كيبداو يسولوا على السلعة وكيسولوا على القراعي وعلى البواطات ديال الماكلة. نوعنا لكم هاد العام بزاف ديال الشكالات. مرحبا بكم، la qualité مزيانه والثمن مزيان، وحتى العدد متوفر بالنسبة للناس اللي كيبغيو الكوليات مسدودين. مرحبا بكم. بالنسبة les trousses كاين بزاف ديال الموديلات، انا غادي نصور لكم غير شي وحدين فيهم باش تاخذوا الفكره. كاين عندنا اللي داخل في ال réclame داير 4 دراهم، وكاين عندنا اللي خارج على ال réclame. هانتوما غنحاول ندير لكم هاد فكرة باش تاخذوا فكرة وصافي. الاغلبية ديال الزينات كيجيو على 12 وبزاف ديال الزواقات، وفي الكتالوج وفي الجروبات راه كنلوح انا كلشي باش تاخذوا فكرة على السلعة. هذه راه كيكونوا فيها تصاور ديال الولاد وديال البنات. دابا سيادنا مرحبا بكم، انا حاطه لكم هاد السلعة هذه مشكلة بحال هكذايا. هادو اجوبه الاسئلة اللي بزاف الناس كيسولوا، غنجاوبوا دقه واحدة على الناس كاملين حيت صعيب انا كل واحد نجاوبو. اللي تفرج على الفيديو غادي يفهمني شنو كنقصد. دابا حنا عندنا هنا هاد السلعات هادو كنكتبوهم بالباكيات. مثلا انا كاتبه gomme صغيرة 8.5، gomme كبيرة 8.5. كيف كتشوفوا هذه راها مقسمة على 30 كيعني ان صغيرة، وهذه مقسمة على 20 كيعني ان كبيرة. انا 8.5 راه هذه 8.5 ملي كتحلها لداخل راه كتلقاو فيها 20 gomme لداخل، ولكن انا اللي كنبيع لك ب 8.5 راه ماشي الحبة، راه كنبيع لك 8.5 هادي. أرانا السؤال المعتاد اللي دائما كنلقاه على القلمات، هادي زينة ولكن الثمن انا اللي كندير لك ديال هادي بالنسبة لي انا حبه ب4 دراهم، وسط منها كاين 12 القلم. انا راه ما كنبيع لكش القلم ب4 دراهم، لا، انا راه كنبيع لك هادي اللي هي فيها 12 القلم ب4 دراهم، ولكن راه ما غنصيفطلكش انا هادي، انا غنصيفط لك هادي كاملة حيت حنا كنبيعو الزينات مسدودين حيت كنبيعو الجمله. غادي نصيفط لك 12 حبه من هادي. مثلث، نصف دائرة والمسطره، الاسئلة ديال كل عام. 16 درهم اشنو هادي سيادنا؟ فيها 48 pièces، 16 درهم لهادي كلها. كيما هادي كاملة 16 درهم لهادي كلها، راه 48 pièces. مسطرة 16 درهم لهادي كلها، 48 pièces، من غير ال flexible وال M School. ال flexible كنبيعو بالحبه، ال M School كنبيعو بالحبه. انا كنهضر على هاد النوعية فقط اللي كنبيعوها بالباكيه بحال هكذا. الناس كلهم اللي كيتواصلوا معنا في رقم الاشارات اللي هو 06 21 25 87 80، يا اما كيوصلهم هذا ال message automatiquement، يا اما كيصيفط لنا message صيفطوا لي الكتالوج، كنصيفطوا لهم هذا الكتالوج ديال الادوات. كيف كتلاحظوا هذا رقم الكوموندات ديال الادوات اللي هو 07 07 05 87 80. كنعطيوكم الله يجازيكم بخير، راه كنعطيوكم انا رابط ال groupe، دخلوا حيت بعض المرات كتكون عندنا سلعه كثيرة وما كنلحقش ندخلها في الكتالوج، راه كنحطها انا في الجروبات ومن بعد عاد كنظن ندخلها للكتالوج. الخدمة ديال الادوات كتكون شوية علينا الضغط وكتدخل سلعه كثيرة وكتخرج سلعه كثيره. ضروري الله يجازيكم بخير دخلوا معانا الجروبات، الله يجازيكم بخير. groupe واحد كافيكم، اي groupe عنده علاقة يا سميتو ناديه درب عمر يا سميتو رباخه، الله يجازيكم بخير خليكم معنا في ال groupe وصبروا علينا على كثرة ال partage. كنصيفط لكم هذا رابط الكتالوج، كتدخلوا بحال هكا. الناس اللي ما تيعرفوش يدوزوا la commande، انا راه غندوز لكم واحد la commande بسيطة غير باش تفهموا الطريقة. اولا انا دايرة الادوات بوحديتهم، كل حاجة بوحديتها، الدفتر بوحدو مع الورقيات مع الغلاف. كيبان لكم هاد voir tout، الناس اللي عندهم العربية هي رؤية المزيد ولا شي حاجة بحال هكا، كتضغط عليها بحال هكذايا. هنا غادي تلقى الدفتر كامل اللي عندنا مع الغلاف مع اي حاجة عندها علاقة بالورقيات، double feuille، ملف، اي حاجة اي حاجة اي حاجة بغيتي. مثلا الدفتر، الله يجازيكم بخير قراو، هي قراو شنو كنكتب. دفتر ديال 48 صغير، الباكيه ديالو فيها 20، الكوليه ديالو فيها 240، 8 درهم و20. ابسط من هكا ما كاينش. بغيت انا ندير واحد راه غادي ندير واحد، وخليو ليا message واش نتوما تتهضروا على الباكيات ولا كتهضروا على الكوليات. دوز اسيدي ال commande ديالك عادي، ومنين تصيفط ليا انا ال commande ديالك خلي لي audio، انا شنو سميتي، انا ها المدينة ديالي. الله يجازيك بخير راه الدفتر كنهضر على الباكيات ما كنهضرش على الكوليات، وانا غنقاد لك هذاك الشيء اللي بغيتي باش ما نبقاوش نعاودوا ال commande بزاف ديال المرات. بالنسبة للشكاره حتى هي دايرها بوحديتها، غتمشي تبرك على رؤية المزيد غتبان لك الشكاره مع la trousse. الاثمنه وكلشي، التفاصيل كلهم غادي تلقاوهم. بغيتي هنايا وحده، جوج، ربعه، انا اهم حاجة هو ال commande ديالك يكون فايت 50 500 درهم غنخدم معاك. قل من 500 درهم سامحونا، الله يجازيكم بخير، راه ما غنقدرش نخدموهم لان عندنا بزاف ديال les charges. بالنسبة لهنايا غادي تلقاو القراعي ديال الماء. اللي عنده غرض قراعي الماء والبوطه الماكلة غتلقاوهم في groupe خاص بهم. انا كل مرة كنزيد اي موديل دخل. ارنا الادوات. انا دابا هذا الفيديو كله على ود الادوات. ادوات غادي تلقاوهم مخلطين لتحت، غتعزلوا اللي بغيت. انا مثلا هذا ال gouache هذا باغا منه 12، 13، 14، اللي بغيت. ما كتباع ليه لا paquet لا والو، خذوا اللي بغيتو. انا مثلا هادي كتبان فيها ال paquet، راه paquet على 12، ناخذ paquet، جوج، ثلاثة، على حسب نتوما شنو بغيتو. راه انا التفاصيل كلهم تنكتبوهم. هادي ال paquet على 12، ناخذ وحده، جوج، وانا غادا بحال هكا. هادي ال paquet على 36، ناخذ وحده مثلا وانتم غاديين. هاد ال feutre paquet على 12، ها وحده، جوج، ثلاثه، خذوا اللي بغيتو. هذا مثلا ما ماشي في الباكيات، ناخذ مثلا 12، 14، 20، شنو ما بغيتو ديروا راه غادي نديرو. صافي سالينا سيدي، هادشي اللي انت باغي، ما بقيتيش باغي تزيد شي حاجة حتى اخرى. هذا voir ال demande ديالك، envoyer une demande. هاد ال commande هذا منين ت envoyer، الله يجازيكم بخير، غادي تكتب الاسم ديالك، المدينة ديالك والرقم ديالك. الله يرحم لكم الوالدين، سهلوا علينا الخدمة لاننا حنا كنوليو نعيطوا عليكم: اعطيني سميتك، عطيني مدينتك، عطيني سميتك. ال message كنقولوا 20 مره. كتصيفطوا لينا ال commande وكنبقاو عليكم: شنو سميتك، شنو سميتك؟ راه ما عندها حتى معنى نسولك على سميتك 20 مرة باش نصاوب لك ال commande. غرضك في ال commande باغي تكون سريع، باسم، المدينة ورقم الاتصال ديالك. الا كان هذا الرقم اللي كنهضروا فيه حتى هو فيه الاتصال، تقول لي راه هذا هو الرقم ديال الاتصال ديالي، صافي كدوز la commande ديالك. الله يجازيكم بخير، حنا لا ما تخلصناش راه ما كنصيفطوش السلعه. الله يجازيكم بخير. ها نتوما كتشوفوا الناس كلهم تيخلصونا، الله يرحم ليكم الوالدين، راه لا ما تخلصناش راه ما كنصيفطوش السلعه. راه هاد الناس هادو، ها نتوما كتشوفوا شحال ديال les reçus bancaires. واش حنا هاد الناس هادو كلهم نديو لهم رزقهم؟ راه كتلقاو هنا سميات مضوبلين. واش انا هاد الناس هادو كيتقداو عندنا مرة، جوج، ثلاثه، كلهم؟ ها نتوما شوفوا شحال ديال les reçus bancaires. ها نتوما شوف، راه نسالي ليكم، ما نساليش، غنبقى انا جاره جاره جاره، عمري نسالي. هانتوما شوفوا شحال ديال الروسيات اللي كنتواصلوا بهم يوميا. كاين اللي كيصيفط لينا من l'application، كاين اللي كيصيفط لينا من البنكه. حنا عندنا البريد التجاري السياج، ارقامنا بريد تجاري السياج. انا كندوز بالزربه على غرض واحد، انا ما يبانوش السميات ديال ال clients، ولكن راه تنوريكم شحال من واحد كيصيفط لينا. ها انتم، لو اننا كنضحكوا على الناس، كنديو الناس مع هاد الناس ما غاديش يصيفطوا لينا. شحال قدنا اننا نديو لعباد الله؟ راه ما يمكنش هاد الناس كلهم نديو ليهم ديالهم. ومرحبا بكم.